ها شوف، وين ما توجد الماكلة يطبطب من تحت الباب، يعطوا له الماكلة. بارك الله فيك. واحد النهار قاعد يبكي احمد، قال لهم راهم يدمروا لي من تحت الباب ويعطوني ناكل، تقول راهم يكرشوا بيا باغي يضيقوني. وقال المراة اللي يكبروا ولادها نرحل من بلادها. ولات العزوز عند كناينها تقصر، ورجعت كاع مرا وشيباني من 8 هو يستنى الزوج تاع الليل ما جاتوش. اي يتحكك على الحيط كي البطيط يدور يا ما والو، والله ما خلوه مسكين حتى بات واحد. قرب شوف، قرب، وراه تضحك عندك. صلوا على النبي. وراه مش معاي يصوروا في هذه الحلقه، وهذا المصورين راني دائما نهضر معاهم نقول لهم الله يفتح عليكم، كي تصوروا في الحلقة كيما كنت تروحوا للدار ديروا المونتاج ونقص، عرفوا كيف واش تبعثوا واش تطلعوا. راهم العالم راه يضحك علينا. صرتوا حمارين هيك صورتوا طلعتوه، صرتوا مرات تندم طلعتوها، شفتوا واحد اليان طلعتوه، راكم شفتوا البلاد. حاشا مش الرجال اللي تعرف اللي متكونين اهل الثقافه، راني على واحد المجيح راهم يطلعوا واحد الحوايج شينه وراهم بخصوا الصوت داوها من تكونوا وارواح. بس يصوروها. اروح اروح، ايه اروح، ريح. انا عندي ولدي كيما هذا، هذا ولدي كيما هذا. يوم قابل امه قال لها زيديني ناكل، قالت له لا، كل واحد يدي حقه، في واحد ياكل حق واحد. هذا الدار صار في الدولة، يعني كاع ياكلوا من الدولة، في واحد ياكل متفرعا وواحد قاعد مسكين يطلب. قالت له ريح، ولد ال commande vidéo تاع التلفزيون. قال لها سمعي، قال لها والله ما تزيدينيش، قال لها والله نبدلك ردك لي انا واحد اخر. انا كنت داخل كي شافني هرب، قلت له روح انا راك هارب. قال لي راني غير زعف من امي، قلت لها نبدل يا ودي، قلت له نرضى عليك دنيا واخره، بدل الرماك راني كاره منها من 1986 هي عندي خلاص، راني بدلها لي اخي. قلت يا جماعة قولوا الله يسلكنا من الوالدين. يا اللي راح لك ابويا راح لك شو سيد كان يبكي ثم طبع كوي، يا راح لك ابويا راح لك ذراع، يا راح لك تكمل كاع. والله نقعدوا ليكم راني مسافر ونطلبكم هالطلبه، والله نكلمكم كاع ان شاء الله.